السلام عليكم شباب، اليوم قررت اختبر قوتي شباب. هذا 16 كيلو لتمرين السواعد. خلينا نشوف اقدر. والله قدرت. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. طبعا شباب، هذا القرص 12.5، العفو، 2.5، و2.5 5 كيلوات، و5 كيلوات 10، وقرصين هنا 15، وهذا كيلو 16 كيلو. قدرت وتحديت نفسي. شوفوا على الركبة وترفع، تمرين سواعد كلش سهل. شوف الايد اليسرى يا شباب، 1 2 3 4 5 7 8 9 10 11 12. كل قرص 2.5 كيلو، يعني اذا نحسبوهن انتو هذا كيلو شيش. شباب، بالقاعدة التدريبية يعتبر رقم 15 كيلو يعتبر ثقيل بالنسبة لعضلة السواعد. عضلة السواعد مو عضلة ضخمة مثل العضلات الباقية، تعتبر نوعا ما ضعيفة، لكن 16 كيلو يعني شيء ممتاز. واو، حس ايدي يعني صارت حارة. تحياتنا لكم واتمنى عجبكم هذا الفيديو.